السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواتي كيفكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تم الصحة والعافية. واليوم يوم سبت، طبعا عندي عطلة، فدقوا لي بيت خالي وقالوا لي تفضل تعالوا معنا على الحديقة، عازمينك على شوية شويات. وجينا هون، البركة كثير حلوة مثل ما لكم شايفين، وجبنا الاولاد يعني نلعبهم هون وهيك. وعندي هذا هون، هذا هون مخالي، هذا مخالي هون الشقوة جاي يلعب وينبسط ويتفرج ويحجر العالم وهيك يعني. يلا خليكم معي بالفيديو نستمتع سوا، بس اهم شيء تحطوا لنا لايكات واشتراكات وتعليقات على كيفكم. وهي احلى قهوة، سوينا قهوة نشرب قهوة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني يا عيني. شي ظريف. وهي معها شوية شوكولاتة ودروبسات وهالقصص وهالحكاية. يلا خلونا نشرب قهوة بنرجع لكم. يلا. وهي هلا باركين احلى بركة يا جماعة. وهي القهوة، عم نشرب القهوة على رواق، على صوت زغزغة العصافير الرهيبة. وعندنا هون شوية أكلات دروبسات، بسم الله. ها وفي عندك هاي الشوكولاتة، هاي بالبندق. تفضلوا يا متابعين أصدقائي الغاليين. هاي افتحها، بس فتحتها هيك يعني بصراحة ما لازم تاكل انت هيك، يعني ما لازم تاكل هيك، انه لقمة لقمة صغيرة هي هيك بتتاكل. بسم الله الرحمن الرحيم. وهي بتبلع بلعة قهوة، الله غير شكل، يا سلام. بنشم الهواء النقي. يا عيني. ابو خالي، ابو خالي، منين جبتها هي؟ والله ما شاء الله عليك، حلال عليك يا ابو خالي، والله منا جايبين حطب معنا، حلال عليك. يا الله يعطيك العافية، حطها هنيك عندك، حطها. Hadi kolay gelsin. Eline sağlık. Tamam. Hadi çal. Başla. Ee, başla. Ee, Haba hadi söyle. Ölümüne Asöyle. Hadi bir şarkı söyle hadi. Tamam. Hadi. Sana söyle, قال بخ سلمي. بركة، تفضلوا. عنا بزر، عنا تخليطة، عنا شوية معمول، شيء كتير ظريف، وأحلى بركة. أهلا وسهلا بخال عبد الورد، أبو عبد الورد. آخ إيدي طالعة من وسط قلبه، آخ إيدي. هي لأخذها. ليش هيك؟ أنا إذا مالك مشترك بالقناة اشترك وفعل زر الجرس وحط لنا كثير لايكات وحط لنا تعليقات على كيف كيفك، تكون هيك حلوين على ذوقك يعني. وتفضل على الشاي، فيك السلامة. أتمنى يعجبكم الفيديو ولا تنسوني من الاشتراك. إذا مالك حاطط like انزل حط like. حاعملكم جولة كاملة بالحديقة. وهي ابو عبدو احلى خال، الله يعطيك الف عافيه. وهي الخال عم بلش بتشغيل النيران. يا عيني يا عيني ازلت، يا لطيف يا ستار، خلينا نبعد عنه. وهي الفحمات هلا شوي بدنا نحطهم فيها النار، كنا مشغلينهم، دبرنا حطبات من هون من هون حتى شغلنا هالنار. حطهم على جنب شوي هيك. وهي الخال حطهم على جنب شوي شوي، نزلهم على النار، حطهم على جنب. نحطهم، عم حطهم ابو عبدو بهالطريقة وعلى نار هادية بتصير غير شكل. يا سلام يا سلام. اشتغلوا الفحمات ابو عبدو؟ ما لو ما اشتغلوا على الكشف الروسي الوحيد. لا يا بيشتغلوا هذول ما وين هي؟ يا عين يا عين يا عين أزلت. الكبة عم تنشوى يا جماعة، خلصنا جزء كبير منه. صارت جاهزة، ضل هذول. الله يعطيك الف عافية ابو عبدو. على راسي فروسي. اخ شو احلى خال، شوب شوب خال، خال شوب بس لحق له مي. يا جماعة النتيجة النهائية للكبة المشوية، وما في شيء من واجبكم، تفضلوا. خذ هي حماد، مو مشان شيء، مشان صحتك. طل الدهن شلون عم بنزل يا عين. وهي جوجحنا سيلين بالجوجحانة، يا عيني يا عيني. وهلا هون يا شباب خلصنا وراجعين على البيت. هلا واقفين على وقف باص، عم نستنى الباص تقريبا بده 5 دقايق حتى يجي.